لي قصيدة عنونتها أيضا بالغياب. كالجرد يتسلل بين الثقوب عن قطعة جبن يبحث، كالجرد يتربص ينتظر خلف الستار، يتسلل إلى البيدر يعبث بالسنبلات جمعتها في الصيف لأفواه اليتامى، للأرامل، لعابري السبيل، لنا أنا وأنت. تموز رحل ذهب بلا عودة، قال مللت سئلت الضجر، ذرفت الأنين وبعض الكلمات، عله يترجل، قال ارحل ارحل فالجميع رحل. دخل الصدف أوصد الباب ثم ارتمى في الغياب. قصيدة أخرى عنونتها بعبث التيه، ربما من قبل انتم الحب و يعني في عوالم صوفية شاءت الأقدار أن أحولكم إلى نوع من الأسباب. عبث التيه ابيضت مقلتاي وما ابيض رأسي، سحابات التيه ابتلعت أحاسيسي، ساقتني لا أعلم أين الممشى أين المراسي، دوار الرذا يطوحني في يأسي، ما عدت أسمع غير صدى الأجراس، يتردد يدوي يصعق أنفاسي، يلقي بي في بياضات البتاهات، يهوي بي في قعر المسافات، ينسج لي من خيط العناكب كفنا ليوم الممات. وهل كنت قبل اليوم إلا رفات سقط من على الأرض فصار شتات؟ هو التيه هو الدهر يسكنني قلب الأوجاس، ألا أيها الدهر ارحم وكف عن الدهاس. ضباب كثيف والموج عال، والقرش ينتظر يتربص بي يترصدني، وأنا هنا تعبت أحن إلى خبز أمي إلى صدر أمي. الصمت عميق يردد تراتيل الوداع، من بعيد يناديني وأنا هنا تعبت. عشتار أينك؟ عشتار أينك؟ البحر جف والقروش دمأ، دمي سيروي العطاشة. عشتار هلا أوقفت الزمن وأوقدت الشعلة وأعدت إلي ما كان، فمن موقد الفنيق سأولد من جديد، سأبعث من بعيد. شكرا.